وصلنا لزمن جد ما عاد في خجل، وصار فلت فلت، ما عاد في خجل لا من الأهل ولا من الله ولا من أي حدا بهالكون. ما في أي خجل من أي حدا، يعني خجل ما في أي خجل، فلت. واليوم رح تعرفوا ليش عم بحكي. ألو شامي، كيفك؟ شو بدك؟ لك إيش شو بدي ما بدي؟ لك ليش غير تخليه يحكوا معك؟ ليش قالت لك البنت مو عيب عليك؟ ما بتستحي انت تفيق عليك؟ ليش غير تخلي البنت تحكي معك؟ فضحتنا يا زلمة. شو دخلها؟ العمى قلة الذوق. الو، قطع الارسال. الو الو حبيبي، والله كنا بهدلة. مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة جيدة. بعتذر امبارح ما قدرت انزل، ظروف قاسية جدا. اليوم رجعنا حديثنا عن الشامي وعن مصايب الشامي. يا اخي الشامي ما بخلص مصايبه يا زلمة، الشامي ما بخلص مصايبه. ايش في يا زلمة؟ ارحم عقولنا يا زلمة، ارحم عقولنا يا زلمة، كل نهار مصيبة. يعني الشامي نزل أغنية جديدة وما أدراك. الشامي نزل أغنية جديدة وما أدراك. اليوم راح نشوف إيش مصايب صايرة مع الشامي. لا تنسوا تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة، فعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل شي جديد. ومن قناة بروماكس بقولكم استمتعوا. لك إيشو ما سمعت؟ أدب، أخلاق، تهذيب، كل شي موجود. إيش بدكن لعيونكن؟ كل شي لعيونكن موجود. يعني ما بعرف وين أهلون، شو حبيب؟ يصير؟ إيش ما سمعتك، رجعي جاي عيدي، ما سمعتك. ما بعرف إيش عم بصير، ما بعرف والله، ما بعرف. يعني أنا مستغرب، أنا من جد مستغرب. يعني إيش في؟ إيش عم بيصير؟ وين أنا وين أنتم؟ ما بعرف. طبعا المعاقين عم بيطلعوا منهم كثير، يعني ترى عم يفتحوا بثوث مباشر على موقع تيك توك ومساوين يعني محتوى، عرفتوا كيف؟ إنه أنا طلعت وقلت هيك، وأنا تصورت مع الشامي، وأنا كذا، وأنا طلعت المسرح. أنا بدي أحط لكم فيديو لوحدة معاقة تانية مثل هاي عم تحكي إنه كيف طلعت على المسرح وكأنه عملت إنجاز عالمي. يعني هلا أنا رح أحط لكم الفيديو، تفرجوا. اجت الغنية قلت له شيخ بدي اطلع لقدامي، كان في قدامي واحد قاعد حديدة وهي قلت له شيخ بدي اطلع، بدي اطلع ثانية وارجع محلها. قال لي لك مجنونة كيف بدك تطلعي؟ بدي كسروكي. قلت له اخر همي، اخر همي زحني. بعد الريحة تعرف شو. ما دخلك انا حالي بعد ما السبب والله بعدها شمو بعدها مع انه غسلت غسلت كذا مرة. أنا كنت yes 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 yes. بس طلب اللي معه الفيديو اللي كم مرة وقعت فيه ولا سمعته اللي معه اللي معه الكرا سيد. okay تركت انا و my boyfriend كمان هالشغله. يعني مساوين محتوى انه انا اقتحمت حفلة الشامي وانا عملت هيك وانا سويت هيك. يعني والله مو انجاز، والله مو انجاز. ما حررتي فلسطين ولا طلعتي اليهود من القدس، يعني والله ما سويتي شيء انجاز. يعني كثير عم بيطلعوا هالمعاقين هيك، حسبي الله ونعم الوكيل، ما بنحسن نسوي اي شيء. يعني ايش تحكي معهم؟ ايش تعمل معهم؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شوفي لي الفيديو الثاني جد اللي بغزي وبخجلك وانت مالك علاقة بكل القصة. سامي باللايف. لا. تركني صاحبي، تركني صاحبي من ورا الشام، تركني صاحبي من ورا الشام. okay. تركني صاحبك من الشام. يعني شو بعمل؟ يعني شو بعمل؟ شو بعمل؟ ما في. ايوه حرام الشام. الله فديك فبأسرك الله ضحك انا ضحك. شو بيك رايح رايح؟ شو بيك؟ ما عملت شيء. وحياة الله، وحياة الله ما مش بيك. شو عم تعمل؟ لا في حرام والله. حسبي الله ونعم الوكيل. ما نحسن نساوي أي شيء. هدول معاقين جد بدهم فحص. رح ننهي الفيديو هون، ما بدها كتير حكي. الشامي الصراحة كنا متوقعينه غير هيك، بعد الشهرة تغير، كنا متوقعين أهدافه غير هيك. وأنا كنت من من من, من أكثر معجبين بالشامي وأغاني الشامي وصوت الشامي، وكنت أنا داعمه الأول للشامي. يعني كنت أنا بتابع الشامي من بداياته، من زمان، يعني من أغانيه قديمة كتير أنا بتابعه، وما كان هيك يعني. بس مثل ما بيقولوا الفلوس بتغير النفوس، وجد الفلوس بتغير النفوس. حسبي الله ونعم الوكيل، ما نحسن نساوي أي شيء. يصطفل كل واحد وربه، بس للتنبيه يعني حبينا نساوي هذا الفيديو. لا تنسوا طبعا تشتركوا بالقناة، فعلوا جرس التنبيهات. وآخر كلمة بقول لك يا الشامي، أقول لك يا، أقول لك يا ولا بلا؟ لا أقول لك يا، اسمع أقول لك يا. دخلت.